السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ السلام عليكم العائلة ديالي في اليوتيوب، بنات وعيالات وولاد ورجال وكاع اللي كيتفرج. بحال ديما كنغبر عليكم. هنا غنبدا معكم هذا ال vlog هذا، ان شاء الله غتشوفوني فين مشيت وشنو الاغراض اللي قضيت. هنا في كازا فواياجور غادي نمشي، الوجهة غتكون الى القنيطره ان شاء الله. كيف كتشوفوا انا دابا في la gare، غادي ناخذ train ان شاء الله وغنتوكل على الله، غادي نمشي للقنيطره. صراحة كان واحد ال voyage اللي هو زوين، ما يعني مشيت غير النهار في العشية ورجعت الغد. هنا خديت، ما لقيتش ال train اللي مولفه كنمشي فيه، وخديت هنايا TGV الصراحه، وبغيت نشارك معكم بحال هاد اللعيبات هادو، la qualité وداك الشيء classe ونقيقي وزوين الصراحه، لا في الوقت ولا في التعامل ديالهم. بعدا الناس اللي خدامين فيه، اول مرة غناخذ TGV، كنت كناخذ غير ال train العادي. لقيت الفرق ديال الثمن من كازا قنيطره ماشي شي حاجة كثيره، وانا غير على الوقت الصراحه، زيادة على انني منين شفت في الورقة ان l'horaire ديال من كازا القنيطره ان ماشي شي حاجة كثيره، فرحت. هنا بوحدي، ال train غادي بوحدي، كاينه بوحدي في هذيك البلاصة كلها. مشيت فحال هكا تقرب القنيطره، عاد ركبت واحد السيدة حدايا وتوكلنا على الله. بالنسبه l'horaire اللي درت، خديت ال train مع 5، 6 وقسمين لقاتني في قنيطره. يعني بالنسبة لي انا كنمل في الطريق وكنتخنق وكنعيا، صراحة شي حاجة اللي زوينه. وفي ال retour ما بقيتش فكرت في ال train الاخر، مشيت لهذا direct. هنا وصلت عند الحاجه، لقيتها موجده ليا ال goûter، الله يخلف عليها، مسكينه فرحات بيا ودارت اللي عليها ودارت مجهود. مشى ليا la vidéo اللي كنت صورت هنا. درنا ال goûter، وكيف كتشوفوا خرجنا. قالت لي يلاه نخرجوا نتمشاو شويه، نشربوا شي قهيوه ولا شي حاجه، نتحركوا. معنا الزوينة والغزاله هند، حتى هي دارت معنا مجهود، كنشكرها من هاد الميني بار، خلات هذيك من هاد المنبر كنشكرك هند، دارت معنا مجهود الصراحه. دازت واحد الامسيه، واحد العشية اللي هي غزاله. واخا بنتي عيد ماشي مشكل. تتبقى معايا دايما مسكينه. صافي تشهرت. السلام عليكم، مرحبا بكم. مرحبا بكم في قنيطره عند الحاجة مرحبا بكم. هنوده. وهنا كيف ما شفتوا من بعد ما خرجنا درنا شويه، المهم درنا خريجة زوينة الصراحه، دازت فيها النشاط وفيها الضحك. هنا راجعين غادي نرجعوا للدار عند الحاجه، غادي نتعشاو ونعسو لان غنفيقوا بكري باش نمشي لواحد الوجهة اللي على قبلها جايه، غتلقاو فيها شوية ديال الصداع وديال الضجيج ولكن كانت فيها الافاده. شنو؟ انا عندي اي حاجه، عندي 6 سنين، لا ماشي 6 سنين، 7 سنين، عندي 9 سنين. انا عيده ولكن درت راسي ما سمعتهاش. اختي ما جيتش ما افتقدناك، يعني كتجي ديما تبارك. صافي انا غادي حوايج، انا باغا دابا صيفط. الحاجه. باغا صيفط ولدي، ها هي بنتي راه. فينا هو هذاك مول التيك توك هرب. وتاج يا نبيل، نبيل فينا ومشى من كازا. واش عرفتيني ولا ما عرفتينيش؟ ايوا مرحبا بيا عندك في قنيطره. هذه قناة في اليوتيوب باش كتخلص عليها. المهم انا اللي جيت عندك من كازا، الله يبارك فيك. على سلع الله. لا عندي قناة. قول يا ولاد، عالصبا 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 وعالصباح، الله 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 الله. بلاش بلاش، لا لا بلاش عم. مدينة شخصية البارح شريهم عسلامة مليح. حال مليح، والبارح جديدة اليوم، والبارح جديدة اليوم. البارح شريهم عسلامة اليوم، عسلامة اليوم، عسلامة اليوم. السلام عليكم. دابا انا من بعد ما تقديت من عند السيد اللي درت لكم déjà الفيديو في الجوطيه، وفعلا راه الجوطيه، تحية لهداك السيد الصراحه، التعامل معاه مزيان. غيشوف الفيديو، سميتو الروبيو، ما عرفتش الاسم الحقيقي ديالو ولكن معروف بالروبيو في قنيطره الشاطو ولا دوجيه. البياسات غنشاركهم معاكم، الصراحة بياسات واعرين والله العظيم. هادشي البياسات هادو دايرين 30 درهم والجاكيطات دايرين 50 درهم، يعني غير الجاكيطات اللي دايرين 50 درهم، هادشي كامل 30 درهم، يعني اللي عزلتو 30 درهم. هذا ديال سي منصيف. المهم خديت انا ما كنتش ناوية ناخذ البيان لان عندها شي حاجة خديتها لها، ولكن ملي كتمشيو تشوفوا هادشي ما كتقدروش تقاوموا. بياسات نقيين زوينين، ما عرفتش واش غيبان لكم ولا لا. كما قلت لكم هذا انا غنحاول نوريهم لكم عن قرب. نبداو بديال هذا ديال البيان، هانتوما، وبياسات نقية، ماشي غادي نقول لكم نقيين زعما حيت بيان كتعجب هاد العباد، ماشي غنقول لكم نقيين غير حيت غنقول نقيين حيت تكون ما عجبونيش، ماشي دايرة لي اشهار غير هكاك ولا، حيت فعلا عجبتني السلعة والله. كون كانت قنيطره زعما ما فيهاش من ال train لتما ما تعذبتش، ولكن ال déplacement من هنايا لعندي اللي شوية صعيب. هادو السريولات هادشي 30 درهم وكلشي نقي. و les marques بالنسبة les marques كاينه زارا، كاينه H&M، كاينين ماركات زوينين زعما les marques زوينين. واللي عجبني اكثر ان ماشي داك هو بال، ولكن ماشي داك البال اللي كتلقاوه تقبه هنا تشريقه هنا، هادي خاصها سلسلة. هادي صراحة عنده الحوايج ديال الرجال، وعنده الرومي اللي قدنا حنايا زعما العيالات والبنات الكبار، وعنده ديال الصغار. يمكن هاد السيمانة غيحل الباله ديال الرجالي، وهذاك النهار انا صافي عييت، هو كيبدا كيحل الباله مع 10، نقولوا ما بدا حتى 11 تقريبا، وصلت ديك 12 ونص لوحده صافي انا عييت، بدا كيحل البالات ديال الرومي اللي قدنا. اولا ما بقاوش ليا الفلوس، وثانيا صافي ما بقيتش قدرت، يعني اللي قريبه واللي motorisée وبغات تمشي. تخصص النهار كامل تما الا كان بنادم ميسر، وحتى الثمن ديالو صراحة زوين. هذا حتى هو عجبني، جا ولدي في اللبسه زوين. هادو 30 درهم 30 درهم 30 درهم. ها نتوما H&M. هاد القطيفه كيحمق، ما عرفتش كيما قلت لكم واش غيبان لكم هاد الشيء من الفيديو من البعيد. الجاكيطه ديال لاله بيان واعرة واعرة واعرة. شوفوا la matière ديالها نقية، ما كاينش زعما كيما قلت لكم ما لقيت حتى شي défaut ولا شي حاجة. هذه 50 درهم الجاكيطه ديالها 50 درهم. البياسات الاخرين كلشي 30 درهم. علاش ما حطيتي يدك؟ ها نتوما شوفوا، انا راه محروقة في يديا. ها نتوما شوفوا الثوب الداخل كي داير، قرب منصف كيبان. المهم هذه حتى هي 50. بيان عندها الزهر الصراحة، ما كنتش ناوية ناخذ لها لان كما قلت لكم déjà واخده ليها، كنت خديت ليها من ديك بات. ها نتوما H&M نقيين، انا بعدا عجبوني. هذا حتى هو ديال بيان، عجبها الفرير يا لاله. شحال فنيون. هز شوية، هذا منصف راه خدام معايا. ها نتوما حتى هي خلاص. ايوا السي عمران مكتاب لي قبيات صفرين. انا كنموت على اللون الصفر فيما كيهز السيد. تحية لنبيل والدري الاخر اللي كان معاه، يمكن سميتو نسيت على سميتو شواهيب ولا شي حاجة بحال هكا، تنعاود نتفكرها. فيما كيهز شي بياسه بحال هكا قبيه كيبان ليا الصفر كنقول ليها راه المهم غتعولوا على انها كاينه خطافه، لان ما شاء الله البياسه اللي تجبدات من الباله، حيت الباله كتحل قدامكم، البياسه اللي تجبدات كتنوض عليها الحرب. واحد السيدة كانت واقفة حدايا ما شاء الله كاينين شي عيالات حادقات في البال تبارك الله، حادقات. هذه حتى هي هاد القبيه 30 درهم، ولا علاقة لهم بالثوب ديال الحوايج اللي كنشريو في المحلات. زعما الصراحة المحلات العادية اللي كيكونوا عندنا هنا ماشي كنعيب عليهم، ولكن القطن ديالهم زوين، la matière زوينة. هذا ديال بيان ديال البنوته مع هذا، يعني لقيت هادو deux pièces، هاد القطيفه هذا في ال violet ومع هذا. هادو كما قلت لكم غير هذا زهرها. انا غاده وحالفه بحلوفي ما نشري البيان، حيت هذاك العام ما كان عندها ما تلبس، ومنين كتاب تكبوا عليها الحوايج الصراحة. هذا تا هو فنيون 30 درهم. الخيط ديالو رقيق ورطيط وغزال. قلت ما غنشريش ليها صافي، هي عندها الحوايج بالك من الشراوط، ولكن منين لقيت هادو ما هادي قبيه حتى هي العمران. غنبقى نقول لكم هادي زوينة، هادي خطيرة، هادي واعرة، ولكن تبارك الله كلشي زوين، كلشي زوين. خليني من هنيني خليني من داك البال ديال السلوك. كتلقاو هادي cuir، هادي كيف ما قلت لكم جاكيطه ديال ال cuir حتى هي. ها نتوما H&M. هذا ما عرفتش كيما قلت لكم الاضاءة، هذا rose bébé، هي كبيرة شوية على بنتي، ولكن باش نلقاها ب50 درهم و cuir ماشي skaï، ماشي باش نلقاها ب50 درهم ما غاديش نزقلها، غادي نجيبها. تقدر الا بقينا في العمر العام الجاي، ولا الا كتابت لشي بنيه ما تعرفوا شنو كاين. واحد الخطرة ثاني شريت شي لعيبات بحال هكا وكتابوا لواحد البنية شتا. المهم هذه حتى هي واعرة، هاد الكويره هادي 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 هادي. انا عارفه ان التصوير والاضاءة وداك الشيء كتظلم بعض المرات الحاجة، ولكن هادي حتى هي هادي 50 درهم صح السي عمران. هادي جاكيطه كما قلت لكم، جاكيطات 50 والبياسات الاخرين هادي 30 درهم. يا هادو القطن ديالهم واعر كما قلت لكم، ماشي داك الثوب المخرشش ولا كنعرف ندير اشهار نليق نبيع بالبال، ما نبيعش معاك الروبيو. ها هي قبيه اخرى حتى هي واعرة. انا دابا كنحاول نوريكم بالزربه، واقيلا زربت عليكم، ولكن هذا ديال بيان 30 درهم فنيون هذا تا. المهم كلهم صراحة كلهم عجبوني كما قلت لكم. البياسات الصغار 30، الجاكيطات 50. والحوايج ديال الرومي ديال الكبار يمكن داير لهم 50 درهم البياسه. وبان لي حاط واحد la vidéo هاد السيمانة، يمكن غيحل الباله ديال الشباب، الدراري كبار ورجال، يمكن دير 70 درهم البياسه. داكشي الجاكيطات ال cuir، القبيات، السراول، ال survêt، داكشي عنده واعر. ما لقيت حتى شي حاجة فهادشي، ما جبتش شي حاجة زعما وقلت واه هادي خايبة تقولبت فيها. زعما كما قلت لكم ما جبت شي حاجة وقلت تقولبت فيها ولا ما عجبتنيش ولا خسرت فيها الفلوس ولا واخا ديبلاسيت. انا ال déplacement اللي عنكشني واحد شوية من هنا لكازا voyageurs، ال train هذا ال train ما تعذبتش فيه صراحة. اللي motorisé وبغات تمشي لهاد البلاصة هادي، المهم انا غير مشيت ليها وعجباتني. انا شفت غير فيديو ديالو في التيك توك وكنت intéressée انني ناخذ لوليداتي ما يلبسوا، لان صراحة ما بقى عندهم ما يلبسوا، قلنا نقضيو معاهم. ومشيت درت معاه في التليفون ونعت ليا. المهم بالنسبة اللي بغات تمشي الناس دقنيطره كنظن راه غيكونوا عارفين، وحتى اللي ما عارفش راه حنا ال château ولاد وجيه، واحد البلاصة كيقولوا ليها ولاد وجيه ال château، كاين تما شي سوق نموذجي ويلا حولوا لهم صحاب البال. تسول على الروبيو، كاينين الناس حاطين البال تما، ما تقديت عند حتى شي واحد، مشيت عند السيد direct تسنيتو حتى حل الباله. حتى ما شاء الله عليه حسن الاستقبال، ماشي زعما بنادم كيبيع في البار كما قلت لكم. التعامل مسكين مزيان، وكيبقى بقى معايا في التليفون وكينعت وتوصلت. انا مشيت déjà بعدا بت عند الحاجة، خفت انا نمشي الصباح السبت ونلقى l'horaire ديال ال train ما يقدنيش، وانا باغا نمشي 10 تحل الباله، خصني نكون من الاوائل. ما تحلت الباله حتى شي 10:30، تسنى تجمعوا الناس. بت عند الحاجة، مشيت انا الجمعة وصافي السبت مشيت لعند السيد وبقى معايا مسكين par téléphone حتى قضيت الغرض. ومن بعد عاوتاني تواصل معايا وزعما يسولني كي جاتني السلعة. المهم حسن التعامل، الله يرحم ليه الوالدين والله يسهل عليه، انسان ظريف، سلعته نقية، لا هو ولا الناس اللي معاه يمكن خوتو ولا ما نعرف. المهم كما قلت لكم الدري نبيل اللي كان كيحل البلاط راه غتشوفوه في الفيديو ديال الفيديو. كلهم التعامل تبارك الله عليكم، سلعتكم زوينة. نتمناو انكم ديروا في كل مدينة محل باش الناس تقربوا لهم، لان عندكم سلعه زوينة الصراحة. وانا كما قلت لكم غنخلي لكم التليفون ديال هذا السيد في صندوق الوصف. انا ما عندي به حتى شي صله الصراحة، زعما تقولوا دارت لي اشهار ولا شي حاجة، انا ما كندير لا اشهارات لا والو. انا راه اليوتيوب راكم كتشوفوني كنغبر عليه شحال، باقي ما وصلتش لذاك ال niveau ديال الاشهارات، ولكن منين كنلقى شي حاجة اللي عجباتني نتقاسموها مع الناس. علاش لا؟ كاينه اللي في قنيطره ما تعرفش، انا تقدر تكون شي حاجة حدايا في البلاصة اللي انا فيها. مواقع التواصل ما تديوش عليا كنلسلس، غتعرفوا علاش كنلسلس من بعد، لانني وليت فارما. مواقع التواصل كتقرب لينا بزاف الحوايج، كتنفع الصراحة في بحال هاد الحوايج. علاش ما تكونش مواقع التواصل فيها الاستفادة بحال هكا، ما نضيعوهاش في الخوا الخاوي. الناس د قنيطره تبارك الله عليكم، عندكم هاد البلايص هادو د البال زوينين. حتى داك العام فاش كنت مشيت عند الحاجة في شهر واحد، والله العظيم غير التقاشر، مشينا خدينا التقاشر في ولاد وجي انا وصاحبتي زهوه، وغير التقاشر top du top. عرفتي شي تقاشر تحشمي تحيديهم، دوك التقاشر مقطنين نقيين زوينين، 3 دراهم 5 دراهم في واحد البلاصة اخرى، وحيدوهم وحولوهم يمكن هنا. عندهم الصراحة البال زوين، كاين البال هنا في كازا كاين، ولكن هذا انا بعدا عجبني ما كرهتش. هذا خلات هذيك السيدة التيك توك مبادئ عندك مبادئ، خاصنا عمر ويكونوا الفلوس. والله تنديبلاصا كل خطره، لان بحال هكا في بلاصة دابا هاد الشيء باش شريت هاد الشيء كامل، يشري لك جوج بياسات في هنايا في القيصريه ولا في شي حاجة تصبنيهم لكم، كيكون هنا كتصبني كيولي هنا، حيت وقعت ليا. وال body كيكون هنا كيولي كسوه، ما كيبقاش body الصراحة. هادو صراحة زوينين. وكما قلت لكم غادي نخليكم هنا نهاية ديال الفيديو. تحية للاخ الروبيو، تحية للدراري اللي كانوا معاه، شكرا للحاجة اللي مشيت عندها حتى هي مسكينه دارت معايا مجهود. ونتمنى الفيديو يكون فادكم، ونتلاقاو في فيديو تكونوا خرجتوا بشي استفاده. كما قلت لكم اللي في قنيطره اللي انا في كازا وديبلاسيت، انا لقيت الفيديو ديالو غير par hasard في تيك توك وتواصلت معاه ومشيت، لانني كما قلت لكم كنت intéressée. اللي بغات تقدر وليداتها ولا راجلها ولا راسها، وعطى الله الخير. غنخلي لكم التليفون وبصحه الجميع، والله يعاونكم في فيديو مقبل ان شاء الله.